اتكلمت مع جوزي بصوت عالي شويه، مره والتانيه ساب لي البيت. حقه. حقه. يا اما كنت تربطيه انت في رجل الكنبه، يا اما كنت تخليه يعني انت بتقولي ايه؟ يعني ايه صوت عالي بقى؟ كنت تربيه على قفاه. هو غلطان اصلا ان هو وصلك للمرحله ان انت ترد عليه او تتكلم معاه بصوت عالي. اللي زي حالاتك كده غلط. يا جماعه قلت مليون مره، الكذب، العند، والنكد والصوت العالي اكبر مدافع في البيوت، بتخرب البيوت. عندك عاوزه تهدمي اي بيت، حط صلاه عليه مدفع كده اسمه العند والنكد والصوت العالي. ما هو كان بيتكلم بصوت عالي، ما لازم ارد عليه بالطريقه دي. خلاص وانت اضربيه، هو يضربك بالرجل اضربيه بالرجل وكده يعني. ما خلاص ما عادش فيه بقى لا واحده ولا واحد. ولا مش ان احنا بنفضل الراجل على المراه ولا المراه على الراجل، ولكن فيه امور في حياتنا ثوابت ما تتهدش. الراجل ده شايل مسؤوليه وشايل بيت وبيخدم وبيعمل وبيخلي عشان يوفر لك انت وعيالك حياه كريمه. مش معنى ان هو جاي من زهقان من مره هو طبعه دايما بصوت عالي. مش على طول، بس المرات لكن انت طبعا دايما صوتك عالي، وطالعه من بيت راجل اكيد ما ربكيش خلى صوتك كده بقى كده، واكيد والدتك في البيت كانت كده مع والدك. فاهماني؟ فانت طلعت كده. غيري، لان انت كده بتهدمي بيتك بايدك. غيري طريقتك، خليكي زوجة، خليكي بني ادمه حنينه، وجوزك هيبقى تحت ايدك. لكن بالعند والنكد عمره ما هيعبرك.